وباز لك ام رقيه، والله الا باز لك. واش هو هاد الفم عندك فين وصلك؟ وسكنتي في المحاكم، سكنتي ها من هنا لهنا، من محكمة لمحكمة، من مالك على حالتك مالك. اخواني اخوات، اليوم كاينه الجلسة ديال ام رقيه مع امي شرفه اللي هي الام ديال امينه ستيل. واخوتي راه مغرقة معاها، واخوتي راه شحال وكلاتها ديال الطواجن، وشحال وكلاتها ديال اللحم، وشحال وكلاتها ديال الكرعين، وشحال عطاتها ديال الشوا، وشحال عطاتها في الجلالب، وشحال عطاتها في البيجامات، وشحال عطاتها في العبايات. وتقول واش بغى يقر فيها شي خير، والخير اللي ردات ليها الخير بومزوي، طلعت ف live بقات تكسل فيها، يا الدايرة يا الفاعلة يا التاركه يا الدايرة، قال لي يا سعيد، قال لي يا حميده، قال لي يا قدور، قال لي قال قدوري ولا قدور، قال لك شي قدور جا يخدم عند ام رقيه. قدور هذاك، قدور هذاك، قدور هذاك ما فهمت فيه والو. هذاك قدور مرة يقول ام رقيه خايبة ويمشي يتشكل القنوات، مرة يجي يتبحلس، مرة قدور قدور غتجيبها في راسك. قدور تا كحاز ليه، كحاز ليه، كحاز ليه قدور، كحاز ليه. راه غير داك النهار قلتي راه هي مرضتني بال tension والاعصاب ودارت فيا فقر الدم ودارت فيا الامراض، وراجع عاوتاني، راجع عاوتاني. انت راه بنادم والله العظيم الى هاد الزمان الى تيمشي على كرشو بحال الحنش. انت والله ما تبقى تفهم والو، والله ما انا ما فهمتش انا والله. واش هاد الناس مراد مساكن فيهم شي امراض نفسية ولا ما فهمتش انا. معذور قال واحد، قال لك اودي راه اغلبية ديال الناس في هاد العالم الثالث 90% مرض بامراض نفسية، حيد منهم 10، وراه ما كذبش. اخواني اخوات، اليوم القضية عند ام رقيه قضية حامضه، غنقول لكم حامضه، لانها طلعت شهرت بواحد الام اللي هي كبيرة في السن ومريضه، وضربت ليها في الاعراض ديالو وما خلات ما قالت ليها، راه رونتها معاها في هذاك ال live. بلا ما نجبد لكم الوسخ نحطوا لكم هنا، راه غتمرضوا وغتشربوا الدواء. الا جبت لكم هذاك ال live شنو قالت على هاد الام هادي، راه غتشربوا الدواء، راه غيضركم، يجيكم اكتئاب، راه غتمرضوا في صحتكم. ام رقيه تقصف ولا تبالي، كتشلخ بنادم تقولي ضاربه 30 عام ديال الحبس، احباسه مرقيه لا حول ولا قوة الا بالله. ترى اش غنقول لك، راه الا طلعت في شي live وقفضت على دراعها وحطات حداها قرعه الماء ودارت فوطه هنا، خوي طفي التليفون هرب في حالك، طفي التليفون وهرب، ما تبقاش تدور في اليوتيوب، bloquer راسك من المواقع، حيد خوي صافي راه تجيبها في راسك. المهم اخواني اخوات، اليوم كاين تقديم مع امي شرفه. اش غنقول لكم، القضية عندها مرونة، السيدة راه سكنات في المحاكم راك شفتو، ولكن شكون جاب لها؟ فما اللي جاب لها. ما عليناش، دابا نرجعوا لهذا الموضوع. الموضوع اللي جيت نتكلم عليه اخواني اخوات هو الموضوع ديال داك صاحب القناة اللي خرج كيعاير القنوات ببيوت الرذيلة. اويلي وحدي، اويلي وحدي، كيفاش بيوت الرذيلة؟ اويلي وحدي كون عرف هاد القنوات هادو اللي سبهم شكون هما. اويلي هاد السيد هذا ما عارف والو، غاجيب يا فمو قول. اويلي هذا مالو؟ واش دوخك ال super chat؟ راه ديالنا ال super chat اللي صيفطولك، راه ديالنا متابعين ديالنا هادوك اللي صيفطولك super chat. واش عرفتي اش كتقول؟ ترى مشيتي الناس جمعتي واحد الذنوب عليك. ناري شنو سبيتي القنوات اللي من هاد الطرف ديالنا اللي فيهم سعيد وفيهم امينه وفيهم couple العروسي وفيهم بزاف ديال القنوات، فيهم شي قنوات لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تحشم انك تحشم الى هضروا معاك، تحشم غتهرب من اليوتيوب الا مشيتي تشتيهم، غتطلب منهم السماحة وتبوس ليهم رجليك والله العظيم. ولكن عجبتني واحد المداخلة ديال الاستاذ ديالنا السي العروسي، عجبتني المداخلة ديالو عند السي حسن، اللي هي غنخلي لكم غتصنتوا ليها دابا وخليكم معنا. العسكري حر وغاب علينا، ما عرفتيش عنده. قلت يمكن الاشعار ديالو ما كيطلعش ديال القناه، وعندهم يقول تبارك الله حتى هو بحال الاخ ديالنا نبيل، عندك لا تغلط وكل شيء. هادو الناس اللي اعتزلوا القنوات ديالهم، وكان عنده تبارك الله عنده ما يقول في هاد القنوات ديال التفاهة وكل شيء، وكان كيلاحظ عليهم وكل شيء، وكان كيحاربهم هو الاولاني كذلك، ودوز عليهم ما تيسر. حنا نتوما عارفوا شنو كاين، وادى الواجب ديالو مع الدوله. الحمد لله امورنا ديال ما خصونا مشاكل لا صداع لا والو. عقل حبذا يطلع علينا مرة مرة يعمل لنا المحتوى اللي كنعرفوه ديما، هو انتقاد البناء صافي، ما كنقولوش يزبل ولا كذا. عنده محتوى زوين يطلع يزعم ويعاون القناة ديالو، راه هو محتاج المعاونه ديال القناة كذلك. راه هضر معنا ورانا وليداتو، هضر مرة عجبنا ذاك الفيديو اللي كان. الله يقوي رزقك، الله يحفظك عبدا بن جلول، الله ينور وجهك. رجعوا للقصة ديال سي، انا البارح كنت رجعوا المشكل اللي وقع البارح، بان كنت كنغلي بزاف، خصني غير نعطي واحد الكلمة الحق ديال المتابعين ديالنا كاملين، ديال سعيد وامينه ستيل والعاوله الفاسيه وكاملين. المشكل اللي وقع طريف، حنا ما جاتنا حنا كاملين بينا، جاتنا غير على القنوات ديالنا كاملين، ماشي غير ساعد، لان سبنا كاملين بينا متابعين. قال لك كلنا هضر دا كيهضر وكلاشي في الاخر، ال clash اللي عملوا موسخ بزاف في الاخر، طيح المعنويات ديالو وتعالى على القنوات كاملين. كيتسمى هو قناة الجزيرة والناس كاملين بهم انسحت، وكيبين راسو بلي هو الصحافي، هو الصحافي ما توز. انا البيرو ديالي احسن منه ونعرف نهضر احسن منه، باش يدوخ الناس باللغة العربية كلشي. مستوى طايح عنده، niveau طايح، بينا على المستوى ديالو. ما يكون بالادب ديالك وبالهضره ديالك. العروسي لا مقارنه، هذه قلتيها غاسكت، ملي قلتي ما هذا هذه هو يقتلك انت، باش يقتلك. قال والله خصنا غير التواضع. كالكرم ديالك، كالاخلاق ديال ولادك، ولدو طلع معنا كيف فنقال، كيف فنقال طالع. والله حنا متواضعين. مع خالتو الرباله. شوما فاطمة الزهراء الربانه هود عليها، مقلحيه عليها، وكتعرفوا قديمة كيقولوا، وكتعرف الزوجة ديالو والعائلة ديالو كاملة، من باب الاحترام ما يقولهاش عندك بركة من التجعويق ديالك حشومه. هي ما عندهاش ما ملاغه ساره في ال live، اول مرة طلعت من عنده كبرت به، هي عندها قيمة ديالها في دارها في القناة ديالها، هي اللي قلت من الشان ديال انها مشات عند بنادم ما كيسواش. قسما بالله، لان انا عز لي الحال عويشه الرومانه عندها قناة ديالها طالعه بزاف، والناس كاملين حنا كنمشيو من عندها. المنصة الاولى هي ديالها، ومنصة ديال مول الصلعه السي حسن، تحياتي. هي مول الصلعه اللي بهدلوا بينا. حشومه، لان هي تواضعت وسيدي حسن تا هو تواضع. حق السيد هذا ما معاهش التواضع، خصنا نردوا بالو منا من. المهم اخواني اخوات، كما شفتوا كانت المداخلة ديال الاستاذ ديالنا السي العروسي، اللي بصراحة هو حس براسو انه تسب وتعاير، وانسان يكون شوية كيركز شي شوية. انسان اللي ما فاهمش شي موضوع يدخل سوق راسو شي شويه. zéro تفاهه، zéro تفاهه، حنا كنحاربو zéro تفاهه. انت كتحارب شي حاجة باقي ما عرفتيش شنو الموضوع ديالها، كتحارب شي ناس انت باقا ما عرفتيهمش. محاربة zéro تفاهه راه بدات من هاد القنوات اللي بديتي كتسب فيهم وكتعاير فيهم، هما اللي بداو حمله ديال zéro تفاهه. خاصنا حنا كنحاربوا zéro تفاهه، حنا عارفين اش كنحاربوا zéro تفاهه، هما هاد اللي كيدافعوا على التفاهة. تخليتي طلعتي دوك اللي كيدافعوا على التفاهة ومشيتي كتسب في اللي كيحاربوا التفاهة، فانا كنمشيتي الاتجاه الغير، مشيتي الاتجاه الغير صحيح. فاذا ربما سمعت بانه قلتي انه تسحب الكلام ديالك، فالانسان ما يكونش كيتسرع، الانسان ما يكونش كيتسرع بزاف. تحياتي لجميع القنوات، حنا ما كناخذ الحروب مع حتى شي قناة، حنا الحمد لله كلنا مع الخالية وكلنا مع الصوفي وكلنا مع محاربة التافهين. ولكن هاد الناس اللي طلعتي وعطاوك فيديوهات وعطاوك يعني حاولوا انهم يصفيو الحسابات ديالهم في ال live ديالك، فراك مشيتي في اتجاه الغلط. هادو كلهم اللي طلعتي انت واللي ماشي كلهم وانما اظن بعض طلعتيهم، قمعتي الرباله، قمعتي بزاف ديال المتدخلين. خفتي من قنوات، قلتي لا انا ما عنديش، انت خفتي من قنوات اللي هما كبار والقنوات اللي هما صغار بغيتي تعفط عليهم. لا، الانسان يكون يوتيوبر حقيقي ولا يدخل سوق راسو. والسلام عليكم.